سلام يا حلوين، بما انه فتنا بفصل الشتاء رح نحضر سوا سلسلة من المشروبات الساخنة بتدفي القلب. واليوم مشروبنا هو شاي الكرك على طريقتي. يلا نشوف سوا طريقة التحضير. المكونات لتحضير شاي الكرك هن عودين من القرفة غسلتن منيح، وملعقة صغيرة من الهيل الحب، وملعقة صغيرة من القرنفل المسامير، وظرفين شاي، شوي من الزعفران. حطن بقلب البريق. أنا هون عندي بريق الشاي كبير، فلهيك حطيت تقريبا نصه مي. برفع البريق على النار، بخليه يغلي من 3 دقايق ل8 دقايق، وبغطيه وبخليه على نار هادية. ولما صار جاهز عندي بصفيه منيح، وبضيف لقلبه كوب من الحليب، ومقدار كوب شاي من السكر، وبدي حرك كتير منيح السكر حتى ما يحترق معي. وهيك شاي الكرك بيكون صار جاهز عنا. فيكن تقدموا معه جوز، لوز، أو أي نوع مكسرات انتو بتحبوه. شكرا كتير لكم على المتابعة الحلوة، وبتمنى تجربوه. باي.